يا صباح الخير يا عم الشيخ محمد، صبحك الله مولانا الشيخ محمد. صباح الفل. انا اسف لو بعت الرساله بعد الفجر مباشره، يعني او ممكن تكون ازعجتك ولا حاجه. لا لا، انا صاحي من الفجر بس ما شفتش الرسالة الا دلوقتي. طيب يا سيدي، ان شاء الله يجعله فجر السعاده والهنا وصباح النور عليك. يا رب. حصل حضرتك في حاجه؟ اي. تمام. هل كان مختار بالفعل على وشك ان يعود لمولانا الشيخ ابراهيم بمن معه، ومولانا الشيخ وانت بصفتك يعني عينا لمولانا الشيخ ابراهيم، مكلفا من الشيخ بالتواجد عند مختار لرصد اي. الاحوال، تمام. ثم المعلومه اللي عندي ان حضرتك كلمت مولانا الشيخ ابراهيم وعرضت على حضرته ما تراه ان هو ممكن يعين البرهانيه على وأد امر مختار من بدايته واحتوائه مره تانية، وإعادة الناس مرة تانية لحظيرة الطريقة. فهو قال لك، فأنت عرضت فكرة أنا مش فاكرها طبعا، وقال لحضرتك خلي الأخ مصطفى البنساوي يجيب ناس ويمدك. ده موضوع. الموضوع التاني لما كلف مصطفى البنساوي وواحد كمان بأنه يوري حضرتك حاجات تخص القصايد. فأنا عاوز أستفسر في الموضوع ده، أو حضرتك تفيدني بصفتك الطرف الرئيسي فيه. بالنسبة لمختار، فهو من كلامه أثناء الدرس وموقفه من أتباعه الخوارج وموقفه مني ومن كلامه على البرهانية، فاستشفيت أنه يرغب في العودة إلى البرهانية، بس بطريقة إيه بقى؟ إن الإخوان البرهانية يجوا الدار عنده، اه. فكان دايما يقول أهلا بالبرهانية، أفسحوا صدوركم للبرهانية. ايوه، ده كان في بدايته يا عم الشيخ. ويكررها. كان في بداية خروجه. لما انا في الاول، في الأول ده، تمام لما ماشي. كانت الدار بتاعتهم هناك في شارع المنصورية في الدراسة، تمام تمام. كانت بتبقى مكدسة بالإخوان، لدرجة الإخوان اللي تابعوا كانوا بيبقوا قاعدين على السلالم لغاية الأرض، مم. وخاصة في المناسبات اه. مثل الموالد، مولد سيدنا الحسين، مولد النبي عليه الصلاة والسلام. المكان بتاع الحريم مليان عن آخره، المكان اللي فيه الرجالة مليان عن آخره. وكان يحترمني جدا. فتح الله اتضايق اما عصام ابن المرحوم عبد العظيم الصباري فتن عليا، رغم انه وعدني انه مش هيقول لهم، فبلغهم ان انا جاي جاسوس عليهم من طرف البرهانية. تمام. اما تبلغوا بذلك، مختار بقى يرحب بيا ومبسوط جدا، على عكس فتح الله. فتح الله طبعا قعدني مع الإخوة بتوع القليوبية وأهني إهانة بالغة قدامهم بسبب إن أنا بتجسس عليهم يعني. مم. ففيه أحد الإخوة اللي كانوا قاعدين بلغ مختار. مختار مسح بكرامة فتح الله الأرض في الدرس علني، تمام ومحدش قال له، محدش يتعرض لي أصلا ولا يضايقني. تمام. فطبعا أنا لما لمست ذلك عرضت الأمر على مولانا الشيخ إبراهيم بأن مختار بيقول كذا كذا كذا، وأنا بقترح إنه كل يوم اللي خميس هو ترحيبه بالبرهانية يعني. بترحيبه بالبرهانية تمام. أفسحه كان نفسه إن إحنا نروح ونملى الدار، ويبقى الدار دي بتاع البرهانية اللي أنا استشفيته من كلامه. وكان دايما يقول لهم اوعوا تعملوا في ولادي زي اللي انتوا عملتوه فيا. اللي يعني هو المقصود إيذاء كفايه. اللجنة السابقة له. ليه؟ اللي هو المقصود إيذاء فتح الله ووهدان اللي هم ومرحوم جمال المجموعه، له. القيادات اللي كانوا عندنا وهم نفس القيادات هناك. أيوه. يعني أقصد أثناء ده، يعني الإيذاء اللي هو بيتكلم عنه كان أثناء ما يملى عليه القصايد من اضطهاد، ده إنه كان بيحتمي مولانا الشيخ إبراهيم. لا، هو خلاص بقى خوارج اهو، بيتكلم تمام الكلام ده في الدرس بتاعهم هم في الدار تمام تمام بتاعتهم، تمام تمام. مش عندنا. مم. بيوجه كلامه لفتح الله ووهدان ووهدان كان معاه. ما هو كلهم مشوا معاه.
يعني مفيش وهدان حد منهم وحسن قعد في سيد بيته او احمد حاجه يعني؟ والمهندس دسوقي ومحمد عبد الله ومحمد شيتا، لا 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 لا. اللي هي القيادات كلها اللي كانت عندنا، اللي هم كانوا اعلام في الطريقه، كلهم مشيوا معاه. يا ستار يا الله. الامان وكانوا يا بقى مولانا الشيخ محمد، بيمجدوا فيه الامان يا مولانا الشيخ محمد. ويجيبوا سيرة أبنائه يعني، فقال لهم ابعدوا عن ولادي، مش عايزكم تعملوا فيهم زي اللي انتوا عملتوه فيا. تمام. فأنا بلغت مولانا، وكنت ببلغ مصطفى البهن كل درس بلخصه وانقله على قدر الإمكان، وأعمل نسختين، نسخة أسلمها للشيخ مصطفى البهنساوي ونسخة للشيخ صلاح البحيري، باعتبارهم هم ده اللي ايه من كانوا. التقارير؟ اه كنت دارس او اي ملاحظات اكتبها، جزء ابلغه بالتليفون الارضي، والمكتوب اعمل نسختين، نسخه للشيخ صلاح ونسخه للشيخ مصطفى. طب ليه كانت نسخه للاخ مصطفى البنساوي؟ ما هو اللي كان يعتبر العالم بتاع الطريقه، وهو الاول في الطريقه. اه يعني ما هو اصبح مرجعيه. ايوه، ما هو مم. اللي بيدي الدروس والشيخ صلاح كان بيعلق على الدرس بتاعه، كل ما يخلص الدرس الشيخ صلاح يتكلم حوالي 5 دقايق تعليقا على الدرس بتاعه. اه. وده كان كلامه كويس وده كان كلامه كويس. تمام. تمام. فكنت بدي ده نسخة وده نسخة. فأنا اقترحت على مولانا إن كل أسبوع يوم الاثنين يبعتوا معايا 10، ويوم الخميس 10، بنقعد قدام مختار مباشرة. ال10 اللي هيقعدوا قدام مختار مننا، ال10 اللي تبعهم هيترحلوا لورا، هيبقوا ورانا ومختار هيرحب بينا. اللي بعدهم 10 يوم هيترحل 10 لغاية ما البرهانية يملوا الدار عن آخرها. في تمام. الحالة ديت هيبقوا أتباع مختار كلهم اللي بيبقوا حاضرين الدرس، هيقعدوا على السلم وفي الشارع وهيقولوا مدد مدد. بيعتبروا ان ده مدد والدار اتملت والبرهانيه جولهم، يعني اه. بقينا تبعهم. بينما البرهانيه كانوا خلاص يعني كانوا بيحطوا ايدهم على الدار. وكانوا كانوا هم اللي تبع مختار، كان مختار هيبقى فاهم. يعني مختار كان فاهم ان انتوا هتعملوا كده، فكان لين لا، ومتجاوب معاكم. ما عرفتوش ان احنا هنعمل كده. امال ايه؟ هو مولانا اللي قال لمصطفى ابعت ناس، وانا الاقتراح بتاعي بقى لغايه الدار ما تتملي بالبرهانيه، مختار نفسه هيقدم ناس منهم يدوا دروس تمام. مننا احنا يعني. تمام. في الحالة دي كنا هنعمل محضر إثبات حالة في قسم الجمالية، تمام. إن إحنا صورة مولانا الشيخ فوق الكرسي على طول مباشرة بتاع مختار. فكنا تمام. هنصور صور المشايخ اللي موجودة في الدار، واليافطة كانت لسه اسمها البرهانية، ونصور الناس إخواننا البرهانية اللي بيدوا دروس وبيقعدوا يتدارسوا مع بعض. ده إثبات حالة في القسم، ان تمام. دي الدار بتاعتنا. ومختار كان هيسلمها لنا بسهوله، واقول له كان نفسه في الموضوع ده. طبعا كل درس يقول اهلا بالبرهانيه، افسحوا صدوركم للبرهانيه، تمام. ويحترمني ويشاورني في كل حاجه. وما عرف ان انا تبع البرهانيه ما زعلش، ده بقى مبسوط اكتر. تمام. فطبعا مولانا قال للشيخ مصطفى البهنساوي ابعت مع محمد كل اسبوع 10 20. طبعا ما حصلش، مصطفى ما بعتش حد. ايوه. لا برضو هو عمر الشيخ ما هيكلفه بكده يا عم الشيخ، وهو غير قادر على كده، بل هو قادر. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هو ده اللي حصل، يعني ما بعتوش حد. يعني ما بعتش ثم حد برضو في عز ان هو. مم. مولانا الشيخ قال مش الله مولانا. ابعتوا روحوا لهم البيوت، لأن المشايخ برحمتهم بالناس وحبهم للناس عايزين يحتضنوهم، مم. لا عايزين حد يموت على سوء الخاتمة، ولا بيطردوا حد ولا أي حاجة. الناس هي اللي بتخرج منها لنفسها. فمولانا الشيخ إبراهيم قال روحوا لهم البيوت. مم. أنا بقى عارف البيوت بتاعتهم وعارف الحضارات بتاعتهم. وقال برضو لمصطفى، مصطفى بعت معايا محمد مقبول عليه رحمة الله،
ومحمود جاد ووصاهم. طب بعد اذن الشيخ حضرتك ثانيه واحده بعد اذن حضرتك، معلش انا اسف في مقاطعه. ايوه لما هو اتكلف من مولانا الشيخ ابراهيم بانه يبعت ناس معاك من 10 ل 20 كل اسبوع عشان تملوا الدار عند مختار، تمام كده؟ ايوه ايوه. هل امتثل؟ دي الحاجه لا الثانيه، ما كان بعتش حد. كان في شهود؟ لا ما فيش شهود. يعني كان الاطراف ثلاثه، مولانا الشيخ ابراهيم اولهم وحضرتك والحاج مصطفى. ده حتى انا لما كنت بكلم عن الخوارج قدام الاخوه قدام الاخوان، ويكون في زحمه في المقطم، مولانا قال لي ما تبقاش تتكلم قدام الاخوان لان بيبقى فيه عيون لهم هنا، عيون للخوارج. فانا بمخي الوسخ شغلت مخي مع مولانا الشيخ ازاي. اه. لما بكون قاعد انا ومولانا الشيخ وقاعد معانا ثلاثة فقط او اربعة، فانا ببص عليهم الاقيهم ناس اخوان محترمين معانا، فبتكلم مع مولانا الشيخ قدامهم. ليه؟ بتفكير انا بقى ان دول اخوة كويسين، مش لان انا عارف الخوارج وعارف البرهانية. والشيخ بيتكلم عن المستقبلي. ف... فطبعا انا شغلت مخي وبقيت اتكلم قدامهم. امم. اتفاجئت خدت عقاب بقى على الموضوع ده، امم. ان طلع لهم عيون مستقبلية مش عيون موجودة حاليا. ايوه. لان كان من ضمن اللي قاعدين عصام عبد العظيم اسطباري، اللي هو راح مع مختار بعد كده. وهو كان من الناس المتدرسين في القصائد والناس المحترمين. فانا شايف ان الاخوان اللي قاعدين هم كويسين، فبقيت اتكلم قدامهم ثلاثة أربعة كده. اتفاجئت انه انضم للخوارج. وما دخل الدار هناك لقاني موجود، قال لي ما تخافش، انا مش هقول عليك، مش هفتن يعني واقول لهم ان انت تبع البرهانية. اه. قلت له انا بشكرك. فهو قال لهم، ففتح الله مسكني بقى بهدلني في الموضوع ده مع عصام. قال لهم تبين بقى ان مولانا الشيخ شايف ان في عيون لهم بس في المستقبل، على اعتبار ما سيكون. على اعتبار ما سيكون. امم. فانا خدت عقابي بقى من فتح الله. بس مختار هزقه بقى اما لقاه كلمني بطريقه مش كويسه. مختار هزقه. فطبعا ما فيش حد ولا واحد راح معايا الدار غير اما اخ من الاخوان من القليوبيه بقى اتخانق معايا قدام مولانا الشيخ ابراهيم. مولانا بيقول لهم دور، قلت له في من المكان الفلاني المكان الفلاني. فالاخ ده قال لا ما لهمش ولا دار، وشد معايا قدام مولانا الشيخ. فمولانا قال لي ما تروحش تاني بقى عشان الاخوه بيضايقوك، ابعت حد تاني. فجبت واحد اسمه محمد عبد الحميد وقلت لمولانا الشيخ هو ده اللي هيروح. وبعت معاها برضه الاستاذ احمد عبد الفتاح بقى هم يروحوا بالنيابه عني بقى. طيب هو هرجع بس للحاج مصطفى. عمل ايه اللي عمله في ظل، يعني في ظل ان هو اصلا كان في ذاك الوقت زائع الصيت بدروسه في اشمون والعدد اللي بيروح له، تمام كده؟ أيوة. ايه اللي عمله هو في في تكليف مولانا الشيخ ابراهيم ده بانه بعت معاك الناس؟ دي حاجه. ما الحاجه بعتش الثانيه، ما بعتش حد للدار نهائيا. طب الحاجه الثانيه ماشي قال لي ماشي. ما فيش اخوان. السؤال الثاني، لو هو يمكن انكر الكلام ده، يمكن كان خايف ان ما حدش عنده تحمل او طاقه انه يروح للخوارج كان يعني. قال انه خايف، لكن هو قال لك انا اجيب ناس منين؟ اما بالنسبه ما مولانا قال روحوا لهم البيوت، فالشيخ مصطفى البهنساوي كلف محمد مقبول عليه رحمه الله ومحمود جاد انهم يروحوا معايا، ووصاهم بايه؟ وصاهم بالهدوء والسكينة كده، ويتعاملوا بالراحة مع الأخ وما يعملوش مشاكل. يعني قال لهم تكونوا هاديين في المعاملة وبالراحة كده على الأخ اللي تروحوا له. تمام. هم افتعلوا مشكلة من أول ما قعدوا على طول محمد مقبول ومحمود جاد. يعني كأنهم يعني عملوا المشكلة دي عشان ما يجوش تاني. طب انا بس عايز لأن ارجع، انا هكمل لأنهم كشفوا نفسهم للأخ على طول وزرجنوا معاه وشدوا معاه وانتوا كذا وانتوا غلطانين بما معناه احنا مم. الصح وانتوا الغلط. لا، غلط غلط، المفروض كان يكون احنا اصحاب خير. رايحين نسايس الموضوع. امم.
وما اتكررتش الزيارة تاني، هي خلاص كانت أول مرة وآخر مرة. طيب والأخ ده كان من الإخوان المجتهدين جدا منطقة شبرا، لدرجة إنه عمل معجم مفهرس لألفاظ القصائد زي المعجم بتاعنا بخط إيده، طب يا عم الشيخ، وعرضه على مختار ومختار رفضه. طب كنت عاوز ارجع بعد اذن حضرتك تاني لمصطفى البهنساوي، تمام؟ حجته انت حضرتك زي ما قلت ان هو بيقول لك انا ما عنديش ناس، ودي هو غير صادق فيها، يعني دي وجهة نظر انا الشخصية، تمام؟ لانه كان ناس بتروح له في اشمون كتير. الحاجة التانية، لو مصطفى البهنساوي انكر الشهادة دي يا عم الشيخ، او انكر هذه الواقعة وهذه الاحداث، خصوصا ان فيها مولانا الشيخ ابراهيم طرف اول حاضر، تمام؟ أيوة. هل ممكن تعمل مكالمة ثلاثية بيني وبينك وبينه؟ نعمل عادي، ما هي دي حاجة أمور طبيعية وعادية. اي، ما انا بستأذن بس حضرتك، انا هو بشوفها جاهزية عند حضرتك، لانه أيوة. هينكر. والله اللي ينكر ينكر، احنا بنقول الواقع. طب دي حاجة. الحاجة التانية، هل فعلا مولانا الشيخ ابراهيم قال له للاخ مصطفى واحد كمان ان هم يمشوا لحضرتك البيت يكلموك في امور القصائد عشان تواجه بيها الخوارج؟ انا مولانا الشيخ ابراهيم قال لمصطفى روحوا لمحمد البيت وفهموه حاجات عن القصائد. ففعلا جالي هو والشيخ سيد كشك، امم وعلموا لي على شوية حاجات في القصائد كده بالقلم الرصاص. وكانت هي الزيارة الأولى والأخيرة، ما جوليش تاني بخصوص إنهم يفهموني أو يعلموني حاجة. طيب تقدير حضرتك الشخصي، لو كان مصطفى البهنساوي وفر العدد المطلوب من الناس اللي بتحضر له الدروس كل اسبوع، كان الوضع هيبقى عامل ازاي وفق تقييمك انت لشخصية كان مختار؟ الدار هتبقى بتاعتنا، هتبقى بتاعتنا. تمام. وال... والأتباع بتوع مختار هيدوبوا في وسطنا، وهنبقى كلنا حاجة واحدة، وكلنا هنتلم على بعض. وكان مختار هيقعد ويقدمنا احنا للدروس. يعني كان في اشارات من مختار بتفهمه للامر ده واستعداده ده للتجاوز. ان انا قاعد قدامه انا مستشعر الموقف ده تماما. تمام. ده كان بيشاورني في كل حاجة، حتى لما كان بيصمموا اليافطة الجديدة نداه لي وقال لي ايه رأيك، هنعمل كذا والأطول كذا والأبعاد كذا وهنكتب كذا. فكان كل حاجة بيشاورني فيها. تمام يا عم الشيخ، تمام تمام كده، دي الشهادة اللي كنت عاوز اسمعها من حضرتك، واشكر فضلك عم الشيخ محمد، وارجو انك تدعي لي. ربنا يبارك فيك ويبارك في الجميع. لا، ما هو خلاص، ما هو مصطفى الجزئية الأولى ما بعتش حد، لأن هو مولانا كلف مصطفى ليه؟ لأن آه. كان مصطفى محبوب من الجميع، هو كلفه بنفسه مباشر ولا عن وكلامه طريقة؟ وكلامه ثقة لدى الجميع. ما يقول لفلان روح مع محمد هيجي هيسمع كلامه. يعني هو متشكر. الوحيد اللي كان يتسمع كلامه في الوقت ده. تمام، يعني حتى ديت كمان ما استغلاش في خدمة الطريقة، بس عاوز أسأل حضرتك، هو كان تكليف مولانا الشيخ إبراهيم الأخ مصطفى مباشرة ولا عن طريق حد؟ لا، ده وجها لوجه مباشر على طول. وأنت كنت حاضر؟ طيب تمام. مباشر على كان طول. فين يا عم الشيخ، في المقطع؟ في المقطم، كل الحاجات دي في المقطم. ده في بداية كل خروج مختار. التكليفات دي في المقطم. ده في بداية خروج مختار. طب هكتفي بهذا القدر. إن شاء الله بإذن الله. بارك الله فيكم اللهم أجل. وبارك لكم وبارك عليكم وبارك على اللهم جميع آمين. البرهانية. آمين يا رب، اللهم آمين، اللهم آمين. شلال مولانا الشيخ محمد. شكرا ماشي، جزيلا. شكر الله لك يا عم الشيخ، صبحكم الله مولانا الشيخ محمد. ألف ألف اتفضل سلام. يا سيدي عبد الشكور. السلام عليكم.